واش عارف انه في امكانك انك تبدل حياتك مده 73 يوم؟ في 73 يوم. تقول لي كيفاش؟ كتب لي عنوان ديال كيفاش تبدل حياتك مده عام، وانت دابا تقول لي 73 يوم، كيفاش وعلاش؟ داو على بركة الله. درت des recherches sur internet، كنحاول نعرف شنو هو الشيء المشترك عند الناس الناجحين في حياتهم، شنو هو داك الشيء، شنو هو داك، فهمتي، داك السر اللي عندهم في حياتهم، علاش كيخليوهم ناجحين. بديت تنقلب تنقلب تنقلب، لقيت هو انهم عندهم مجموعة ديال الاشياء كيتعاودوا يتعاودوا يتعاودوا. تنقلب شنو هو السر ما بين هذا الشيء اللي كيتعاود كيتعاود كيتعاود. لقيت واحد الجملة الا وهي العاده، ال habit. انا نطرح واحد السؤال: شنو هي هذه العاده؟ شنو هي هذا ال habit؟ هذا ال habit هذه هي راه عندي انا وعندك انت وعند الناس كلهم، حتى دوك الناس الناجحين. بطبيعة الحال هما عندهم عادات في الشكل وانت عندك عادات في الشكل. علاش ما تجيبش دوك العادات ديال الناس الناجحين؟ واحد النهار غادي تكون في حالهم. اول شيء كنحاولوا نطرحوه، شنو هي العاده؟ العادة هو واحد الشيء كنديروه اليوم، غدا، بعدو، هو عبارة عن سلوك كنديروه في الروتين ديالنا. بطبيعة الحال ماشي داك الروتين اليومي اللي كتعرفوا، الروتين ديالنا لدرجة انه كيولي اوتوماتيك، كنديروه بطريقة تلقائية وبدون وعي. يعني واحد الشيء كنديروه اليوم وغدا وبعدو بطريقة تلقائية وبدون وعي. واش عارف شنو نقول لك؟ واش عارف السر شنو هو؟ OK، رجعت للور عاوتاني تنحاول نقلب كيفاش انه الانسان installer في الدماغ ديالو واحد العادة مزيانه. بطبيعة الحال اذا بديت تنقلب شنو هما الايام اللي يقدر الانسان انه ي adopter فيهم واحد العادة جديده، درت كيف العادة des recherches sur internet ولقيت، خلينا من ديك الهضرة ديال انه بامكانك انك تجيب عادة جديدة ديرها لمدة 21 يوم وتولي عندك عادة جديده. لا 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 لا، لا، خلينا من هادشي. درت des recherches sur internet وحاولت، لقيت بانه باش adopter واحد العادة جديدة تحتاج بالضبط 66 يوم. so يا سيدي، غادي نرجعوا للسؤال الاول ديال اللي بديت به الحلقه: علاش 73 يوم وماشي 66 يوم كيف ما قلت لكم؟ دابا 73 يوم، خديت العام، بديت calculatrice كندير عملية حسابيه، كنحاول نشوف شنو هو العدد اللي قريب ل 66، ما يكونش تحت 66 ويكون لو حبذا انه يكون فوق 66. نقسمهم في العدد، تقسم وكذا وشوية ديال ال maths الى اخره، لقيت بان العدد الامثل وهو 73 يوم. شديت 365 يوم قسمتها على 5، عطاتني 73 يوم. بمعنى انه في العام في امكانك انك ت adopter خمسة ديال العادات جداد ديال الناس ناجحين في حياتك وديرهم كل نهار لمدة 73 يوم. واو، يعني تبدا من نهار واحد لنهار 365، واو، غتكون انسان واحد اخر بطبيعة الحال. دابا مادام انك عرفتي شنو هي العادة وكيفاش تقدر ت installer واحد العادة في الدماغ ديالك وشحال ديال الايام تحتاج، رجعوا شنو هما العادات اللي خلات دوك الناس ناجحين. ما بين دوك العادات لقينا هو الفياق بكري، كيخرج كيدير ال sport، كيدير بزاف ديال الحوايج، يعني النهار ديالو تيكون عامر. so انت مثلا، انت افترضوا مثلا باغي تتعلم ال graphic design، عندك جوجل نعم سيدي، تمشي تكتب مثلا احسن وحدين graphic design كاينين، يخرج لك واحد la liste. تمشي غادي تشوف شنو هو الروتين اليومي ديالو، شنو هو داك الشيء اللي كيديرو كل نهار. بطبيعة الحال فاش غادي ت adopter داك الروتين ديالو كل نهار، كون اكيد واحد النهار غادي توصل. هذا غير مثال ديال ال graphic design. خذ اي مجال كيف ما كان النوع ديالو. اي مشكل عندك في الحياة ديالك بغيتي تحيد، بغيتي تغير من الوزن ديالك، دير فقط غير 20 دقيقة في النهار لمدة 73 يوم، ضروري غادي يكون الفرق في حياتك. ما عندكش فلوس وبغيتي تزيد فلوس، حاول تقلب sur internet، جوجل، يوتيوب، جوج حوايج، جوج ديال الجامعات تقدر تجر منهم كلشي، يوتيوب وجوجل. خذ شي حاجة كيف ما كانت النوع ديالها، تعلمها، حاول تشوف كيفاش الطريقة كيفاش انك ت monétiser داك الشيء اللي تعلمتيه، كيفاش تسوقو وتبيعو sur internet مده 73 يوم. وانا كنضمن لك بطبيعة الحال الا مشيتي درتي هادشي، درتي واحد الشيء لمدة 73 يوم، نهار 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 لمدة 73 يوم، ضروري غادي تبان لك النتيجه. الهدف ديالنا ماشي هو انه تبان ديك النتيجه، الهدف ديالنا هو ن installer يو فيك ديك العادة اللي تحتاج 66 يوم. so انا حاولت créer ت واحد ال système اللي سميتو، نقدر نقول لكم ان شاء الله في الفيديو الجاي، ما غاديش نقول ليه دابا، mais المغزى ديالو هو انه 73 يوم. غادي نحاول نجربوه دابا حاليا وغادي نجربو معكم حتى انا. بالنسبة للناس اللي ما عارفينيش انه déjà راني بادئ les réseaux sociaux كاملين، في ما درتي غادي تلقاني في فيسبوك، في انستغرام، في تيك توك، في ما درتي غادي تلقاني. المغزى من هذا الشيء بالنسبة لي انا كنحاول ن créer contenu هاد les plateformes ثلاثة. بطبيعة الحال هنا تا في يوتيوب غادي نبقى نلوح ان شاء الله الفيديو لمدة 73 يوم وغادي نشوفوا التغيير اللي غادي يطرا. الهدف ماشي داك التغيير، الهدف هو انه ت installer واحد العادة اللي غادي تولي ديرها اوتوماتيك بدون وعي وغادي تجيك ساهله. نعطيك مثال خفيف به غادي نسالي الفيديو. الا سولتك دابا فاش فقتي انت في الصباح، شمن الرجل الاولى حطيتي في الارض؟ واش الرجل اليمنية ولا الرجل اليسريه؟ بطبيعة الحال ما غاديش تكون عاقل. علاش؟ لحقاش عادة ما كتفكرش، كنديروها بطريقة لا واعية. كان معكم بلال بازين، بازين فور فيتنس. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم. المهم الناس ديال انستغرام ديروا like، تابوناو في القناة باش يوصلكم جديد. السلام عليكم.